هتتجوز اسمك نصيب يا ابني، مش مكتوبة لك. سامحها وما تزعلش منها. انا مش زعلان منها يا امي، انا زعلان عليها. اتفضلي اتفضلي. ايه حالك ده كتير ما بحلاقي كده؟ ما تقلقي هدومك. اقلع انت عبيط. امال هتنامي كده؟ اه الا اه خلصي بقى، انا على اخري. وانا مالي؟ مالك يعني ايه؟ امال انا متجوزك ليه؟ محدش قالك تتجوزني. وبعدين اللي في بالك ده انت مش هتاخده، عايز تاخده خده وانا ميته. سماح، بقول لك ايه؟ بلاش الافلام العربي بتاعتك دي. انا دفعت فيك كتير قوي، هنقضيها مع بعض اخوات ولا ايه؟ انت ما اشتريتنيش. ايه ده بنت؟ اقسم بالله لو قربت مني لا دب السكينه دي في قلبك. قلبي قلبي اللي بحبك يا سماح. اه ده كلام برضو؟ طب خلاص خلاص هسيبك المره دي عشان لسه ما خدناش على بعض، بس وحياة امك دي اخر مره. ها مش هصبر كتير انا. بس يا بت اوه مستر حسن. وير از هايدي؟ شيز نوت هير. اوكي تيك كير اوف ذس. لا يا حبيبتي انا لسه في الشغل. وحشتيني. خدي بالك من نفسك، بحبك. عشان عملت لك مفاجأة. لا رخم عشان خضتني كده. خالصين انا خضتك وانت عورتيني. مش انت قلت ان قدامك يومين؟ بالنسبة لعيد جوازنا مش لازم اجي يوم عيد جوازنا يعني ولا ايه؟ طب وشغلك؟ اجلته. كل حاجة تتأجل عشان خاطرك. وماضي عينيكي. شكلك حلو قوي وانت مغمضة. افتح؟ افتحي. دي الفرش اللي انا كنت عايزاها، جبتها لك مخصوص من باريس. ميرسي يا حبيبي. انت بقيت بتحب الرسم ولا ايه؟ انا بحب كل حاجه انت بتحبيها يا حبيبتي. انا بحبها. مين؟ انا ابو نسب. مين؟ انا ابو نسب. فين سماح؟ اوضت. انا ابو نسب. دول 2 كيلو موز و ارميهم في الارض. ارميهم ونص برتقال عشان نحل بيهم بعد الغدا. صباح ايام بركه يا حريص. اتفضل. يصبح. اهلا اهلا. ازاي ده؟ انا تصدق بالله انا الحبايه اللي خدتها منك امبارح اسكت عملتني 14 حصان، رجعتني لايام الملك فاروق. تصدق يا جوز بنت غالي انت؟ لا لسه ما بقتش جوز بنتك. ليه؟ خسعت كده من اول يوم؟ بشر. العطل مش مني، العطل منها، هي اللي محجره دماغها. يا بشوق بالهداوه بالهداوه يا بشوق، دي لسه بنت بنوت. شويه ملاعبه شويه ملاطفه. هو انا اللي هفهمك؟ ده انت شغلتك شغلتك المحايله والملاعبه والملاطفه.
لطفت وحننت ودعبت ومفيش فايده، وفي الاخر ايه؟ رفعت عليا السكينه. يا بنت المجنونه طلع لامها بنت ليه؟ طب انا كنت جاي اطلب 700 جنيه. ماشي يلا خيرها بغيرها. اشرب والله. ايه ده؟ مصدع مش عايش يا راجل. حد يصدع بالراحه يا عم. هو عرسوس ده طعمه غريب. تصدق انا كنت جاي اطلب منك 700 جنيه بس ما دام الليله باظت خليها اليوم تاني بقى. بس يا حبيبتي بس ما توجعيش قلبي. انا مش عارفه يا امال انا عملته ده صح ولا غلط. ما هي برضه ما حصلتش انك ترفعي عليه السكينه. مش طايقاه يا امال، مش طايقاه. معلش مادام رديتي استحملي، اهي جوازه واتفرضت عليكي. بصي يا حبيبتي اللي يجيكي غصب خديه بالرضا عشان تعرفي تعيشي. لا يا ماما مش عايزه، مش عايزه يا ماما. انا غدري